بودكاست متعلم غير ناطق بالعربية أتقن اللغة كيف ولماذا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في أولى حلقات بودكاست كلك نور، حيث ليس تعلم اللغة فقط، بل هي رحلة روحية وإنسانية أيضا، وحيث نستكشف جمال اللغة العربية ونسمع قصصا حقيقية تلهمنا. في هذه الحلقة سنستمع إلى قصة شخص لا ينطق العربية كلغة أم، ولكنه أتقنها بكل إتقان. كيف بدأ؟ لماذا؟ وما الذي تغير في حياته؟ معنا اليوم ضيف خاص تعلم العربية وأتقنها، مع أنه ليس ناطقا بها. أرحب بك أستاذ دانيال في بودكاست كلك نور. نريد أن نعرف أكثر عنك. هل يمكنك تعريف نفسك؟ جزاكم الله خيرا على هذه الدعوة الطيبة. اسمي دانيال، وأنا من تركيا، أدرس الفنون الإسلامية. أستاذ دانيال، كيف بدأت رحلتك مع العربية؟ وما الذي دفعك فعلا لتعلمها؟ كنت أدرس الفنون الإسلامية ولم أفهم القرآن. كنت أحب الجمال، لكنني لم أفهم المعنى، وكنت أشعر بالشيء ينقصني. في يوم من الأيام كنت أنظر إلى خط عربي في كتاب قديم، وشعرت أنه يخاطبني. الرسوم جميلة، لكن المعنى غائب. كان هناك شيء داخلي يناديني لفهم العربية، فقلت: لا أريد أن أكون معجبا من بعيد، أريد أن أفهم وأعيش هذه اللغة. فقررت أن أتعلم العربية، ليس فقط للدراسة، بل لفهم القرآن والثقافة والتراث. ما أجمل هذا الجواب! صدقاً، كل كلمة فيه تلامس القلب. أنت لا تتكلم عن اللغة فقط، بل عن رحلة روحية، وهذا ما نريد أن نسلط الضوء عليه في هذا البرنامج. ولابد أن الرحلة كانت فيها صعوبات. كيف تعاملت معها؟ نعم، الطريق لم يكن سهلا، خصوصا في البداية. كنت أشبه الغريب في أرض غير أرضي. اللغة جديدة والثقافة مختلفة، وأحيانا كنت أشعر بالإحباط. لكني كنت أذكر لماذا بدأت. كنت أقول: هذا ليس مجرد درس، هذا حلم، وكل حلم يحتاج إلى صبر. كنت أجعل كل كلمة أتعلمها كأنها جزء مني، وفي كل مرة أفهم فيها آية جديدة أشعر أنني أتقدم خطوة نحو النور. قررت أن أستمع كل يوم ولو 5 دقائق. كنت أسجل نفسي وأراجع وأخطئ وأصحح، ومع الوقت بدأت الأذن تفهم والقلب يتفتح. والآن أصبحت العربية لا تبعد عني، بل تقربني من نفسي ومن الله. وماذا تقول لمن يخاف أو يشعر أن العربية صعبة جدا أو يراها مستحيلة؟ أقول: لا تخافوا، العربية ليست عدوا، بل صديق جديد، وكل صداقة تحتاج وقتا وحبا. ابدأوا بالسماع، ثم القراءة، ثم الحديث، وستجدون العربية تفتح لكم أبوابا لا توصف، وستجدون أن العربية تحبكم إذا أحببتموها. ليس هناك سر، بل حب وصبر. جزاك الله خيرا أستاذ دانيال على كل هذه الحكمة والإلهام. أعزائي المستمعين، وشكرا لكم أنتم. العربية ليست صعبة، بل هي جميلة وممكنة. ولا تتقن العربية في يوم، ولكن تحب كل يوم. في كلك نور نؤمن أن العربية ليست لغة فقط، بل هي نبض وحياة. إلى اللقاء في الحلقة القادمة، ودمتم في أمان الله.